اهلا بيكم وفيديو جديد النهارده، ومعاكم امير اسعد من قناه ديكور ورسم. نعمل النهارده فكره بالستيل بطريقه بسيطه ومش مكلفه، وشكلها ان شاء الله يطلع شيك جدا. تابع الفيديو للاخر وان شاء الله يعجبك. اول حاجه هنعملها في الديكور بتاعنا هنجيب قلم، وحضرتك هتجيب قلم رصاص. انا شغال بقلم فلوماستر عشان اوضح لحضراتكم، بس الافضل ان انت تشتغل بقلم رصاص. انا عندي الحائط هيتقسم على 30 سنتي زي ما حضراتكم شايفين. هنبدأ نوصل زيادة تأكيد. طبعا هتشتغل بالميزان عشان لو في حاجة ممكن تقدر تظبطها. يعني أنا مش بعتمد على النقط اللي أنا خدتها بالظبط، أنا بشتغل بالميزان علشان ساعات مش بتبقى النقطة مكانها مظبوط. فأنا زيادة تأكيد بحط الميزان وببدأ أظبط عليه. بعد كده هنجيب مسطرة والميزان، وهنبدأ ناخد كل 40 سنتي هناخد نقطة، وقصادها نفس الكلام، وتحت تاني نقطة 40 سنتي وقصادها. بعد كده هنبدأ نوصلهم. طبعا الشغل كله هيبقى معانا بالميزان علشان نقدر نظبط الشغل بتاعنا. كده احنا عملنا العرض اللي هتيجي ستيل زي ما حضراتكم شايفين كده. عملنا شكل حجر طولي، وهنبدأ ناخد فوق بقى كل 20 سنتي، وبعد كده كل 40 سنتي، كل 40 سنتي نقطة، وهنبدأ نوصلهم. خد 40 سنتي زي ما حضراتكم شايفين، بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. لو حضرتك عايز تمشي مقاسات زي ما أنا اشتغلت تمام مفيش مشكلة. لو عايز بالطريقة دي أسهل، إن أنت تساوي مع الجزء اللي هناك وتبدأ تشتغل بالميزان زي ما حضراتكم شايفين كده، وتبدأ كل شريحة بالعرض تبدأ تمشي بالميزان وتشتغل بالطريقة اللي حضرتك شايفها دي. بعد كده هنبدأ كل 30 سنتي هنبدأ نظبط الخط اللي عندنا، وهنقطع الشرايح. وبعد كده هنبدأ ناخد 30 سنتي تاني ونقطع الشرايح. وهنبدأ نقطع كل الشرايح بنفس الطريقة. هنجيب السيليكون العظم التركي وهنبدأ نوزعه شكل زجزاج زي ما حضراتكم شايفين كده. هنبدأ نجيب الشرايح اللي احنا حطينا عليها سيليكون وهنبدأ نثبتها كويس زي ما حضرتك شايف كده. طبعا كل شريحة ممكن نديها تيب في النص يمسكها. وبعد ما ركبنا الستيل هنسيب السيليكون ينشف كويس عشان نقدر نشتغل عليه معجون ينشف الحائط، ونرجع لحضراتكم تاني. طبعا انا مش لازق كل الشرايح لان هي قطع صغيره، والسيليكون العظم قوي فبيقدر يمسك الجزء دوت. لكن لو انت عايز تحط
الستيكر او اللزق عليه زياده امان مفيش مشكله، ينشف الحائط ونرجع لحضراتكم تاني. بعد كده هنشيل التيب لو احنا حاطين تيب. وطبعا الباقي نشف تمام. وبعد كده هنجيب المعجون وهنبدأ اللي احنا ندفن الشرايح اللي احنا عاملينها بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها. طبعا الستيل ده مش هياخد سكينة واحدة، هياخد أكتر من سكينة. هنديله سكينة تانية لو اتظبط تمام، ما اتظبطش هنديله سكينة تالتة. هنسيب أول سكينة تنشف ونرجع لحضراتكم بعد ما نتأكد إن هي نشف كويس جدا. وكده بعد ما سيبنا السكينة الأولى تنشف كويس هنبدأ ندي السكينة التانية. طبعا بتلون المعجون عشان تقدر تحدد بين السكينة الأولى والتانية. هنسيب الحائط لما ينشف كويس جدا عشان نبدأ نصنفر ونبدأ دهانات عليه ونرجع لحضراتكم تاني. وبعد ما بنتأكد الحائط نشف مش أقل من 4 ساعات، المعجون اللي احنا عملناه بنسيبه 4 ساعات أقل حاجة. وبعد كده بنبدأ نصنفر زي ما حضراتكم هتشوفوا صنفرة 180. اهم حاجه طبعا الحروف بتاعت المعجون اللي انت تصنفرها كويس وتخلي الحرف يموت، يعني يبقى بسوى الحائط العادي ما يبقاش فيه اي حس. دي اهم نقطه. هنصنفر الحائط كله بالطريقه اللي حضراتكم شايفينها وهنرجع لحضراتكم بعد ما نخلص. بعد كده هنجيب شويه بلاستيك مط ابيض وعلبه لون اسود GLC، وهناخد شويه صغيرين احاول اوضح لحضراتكم. بنبدأ نعمل لون رصاصي أو جري غامق زي ما حضراتكم شايفين في البطانة بتاعة القطيفة. يعني اللون فاتح شوية، ندي شوية أسود. ده بلاستيك مط وعليه لون أسود فقط. تبدأ تحط أسود شوية صغيرين، تبدأ تظبط اللون براحتك، ما تدلقش مرة واحدة. وده اللون اللي احنا محتاجينه. تبدأ تنظف الحائط من الصنفرة عشان ما يبقاش فيه أي تراب. زي ما حضراتكم شايفين كده. هنجيب بعد كده البلاستيك المط وهنبدأ ندهن الحائط اللي عندنا. طبعا أنا شغال برولة صغيرة عشان الحائط مش كبير، لكن لو حائط كبير حضرتك تشتغل برولة كبيرة.
هنسيب الحائط ينشف، وبعد ما نتأكد اللي هو نشف كويس هنبدأ عليه دهان القطيفة. نجيب القطيفة وهنبدأ ندي شوية اسود زي ما حضراتكم شايفين كده، عشان نجيب نفس اللون اللي احنا عملنا بطانة بلاستيك مط. طبعا اي لون بتيجي تدوره بتبدأ بالفاتح الاول، وبعد كده بتبدأ تغمق شوية شوية زي ما حضراتكم شايفين كده. بنجيب نفس الدرجة او قريب منها. طبعا بتاخد الاول شوية صغيرين زي ما حضراتكم شايفين كده، حاجة بسيطة جدا. تحط مية بتخفهم بنسبة كبيرة، نسبة 50-60%. الشوية دول هندوبهم كويس وهنخليهم خفاف، وهندي وش الأول قطيفة خفيف جدا. هنجيب درجة القطيفة اللي احنا عملناها وهنبدأ زي ما حضراتكم هتشوفوا كده، هندي وش قطيفة خفيف. طبعا الوش دوت بينشف بسرعة، يعني انت ممكن بعد نص ساعة تشتغل عليه مفيش أي مشكلة. هنسيبه ينشف ونرجع لحضراتكم تاني. بعد كده هنجيب القطيفة التقيلة بتاعتنا وهنبدأ نوزع على الحائط. تبدأ تنسقوا مع بعض بحيث الرمي كله يبقى متناسق زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا بتخلص جزء وبعد كده بتجيب المالك وبتبدأ تعمل شكل التأثير بتاع القطيفة. طبعا التأثير ده مش بيتفنش مرة واحدة، فأنت بتعمل مرة كده وتبدأ تكمل الحائط اللي معاك وترجع تاني تفنش القطيفة بس لما يبدأ يشد شوية، فأنت بتكمل الحائط زي ما أنت. طبعا كل جزء بتخلصه بتبدأ تعمل شكل التأثير عليه أو التكوي بالمالك زي ما حضراتكم شايفين كده. بعد ما بتخلص طبعا الشغل أول مرة عشوائي، بعد كده بتبدأ تشتغل عشوائي بس على أصغر شوية. يعني التقطيع بيبقى بتخلي التقطيع أصغر بحيث اللي هو يديك شكل جمالي يعني أفضل زي ما حضرتك شايف كده. وغالبا بتشتغل بالوش بتاع المالك علشان تقدر تتحكم في تأثير القطيفة بطريقة بسيطة. حضراتكم شايفين كده احنا بنفنش الحائط على تقطيع أو تأثير أصغر شوية بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها. كل ما التأثير بيبان أفضل وانت بتشتغل لحد ما بتعمل الشكل المناسب أو التأثير الخفيف بيبقى شكله أصغر شوية. بكده هنبدأ نشيل الستيكر اللي على الستيل. وبكده نكون خلصنا الفكرة والديكور بتاعنا النهاردة. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش معانا في القناة مشترك، اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. أشوف حضراتكم على خير في فيديو قادم إن شاء الله.